من يحرر لنا أخبار نشرة الثامنة على القناة الوطنية، رئيسة التحرير الأولى للنشرة. نعم، أنا يسارية وأفتخر بذلك. القائمة السوداء لإعلام تونس 7. لمياء الأزرق dégage، لمياء الأزرق dégage، لمياء الأزرق dégage، جميل الدخلاوي dégage، جميل الدخلاوي dégage، جميل الدخلاوي dégage، مفيد الحشاني dégage، مفيد الحشاني dégage، مفيد الحشاني dégage، بسمة دبدوب dégage، بسمة دبدوب dégage، بسمة دبدوب dégage، نعيمة عبد الله الجويني dégage، نعيمة عبد الله الجويني dégage، نعيمة عبد الله الجويني dégage، فاتح الفالحي dégage، فاتح الفالحي dégage، فاتح الفالحي dégage، فاتح الفالحي dégage، عبد الرزاق الطبيب dégage، عبد الرزاق الطبيب dégage، عبد الرزاق الطبيب dégage، حماد الغداوي dégage، حماد الغداوي dégage، حماد الغداوي dégage، عارم الجرار جايبي dégage، عارم الجايبي dégage، عارم الجايبي dégage، منجي المنصوري dégage، منجي المنصوري dégage، منجي المنصوري dégage، شاد يا خدير dégage، شاد يا خدير dégage، شاد يا خدير dégage، سكينة عبد الصمد dégage، سكينة عبد الصمد dégage، أعلام السابع dégage، أعلام السابع dégage، رموز الفساد dégage، رموز الفساد dégage، الشعب يريد تطهير الإعلام، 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 الشعب يريد تطهير الإعلام. هيا بعد نعمل prolongation خاطر خرجنا ليه نعمل prolongation بعد ربع ساعة. سامحني لحظة، juste نحب تحية تعملها انت ولا نعملها انا. معانا اذاعيين احرار ومعانا اعلام انت يذكر اسميهم باش لا، من غير ما نذكر الاسم تاعها، هي متخلقه déjà ومخلقينها في الخدمة نتاعها، فهمتني؟ donc هي معانا توا ومساندتنا ومسانده الاعتصام وباش تعمل émission بحول الله علينا بحول الله. تحية لا، من غير تحية للشرفاء نتاع والأحرار العاملين في التلفزة التونسية، تحية تقدير وتحية إكبار للشرفاء والأحرار اللي ساندوا في الشعب التونسي واللي ساندوا في مطالب يطالب بها الشعب التونسي اللي هو تطهير الإعلام الفاسد. نحييكم ونشق على أيديكم، أنتم تطهرون من الداخل ونحن نطهر من الخارج، والله سينصرنا إن شاء الله، لأن التطهير هو مطلب من مطالب الثورة التونسية. تحية إجلال وتكبير وإكبار من شباب الثورة ومن شباب الخصبة للعاملين بالتلفزة التونسية من الأحرار. أما البقية الذين ورد اسمهم في هذه القائمة السوداء فنحن لا نريدكم، فنحن لا نريدكم، وشكرا. سامحني لحظة. بسم الله الرحمن الرحيم. هؤلاء الشرفاء نحن نعرفكم بالاسم ولا نذكركم اليوم وسوف نذكركم في الإبان. أنتم تعرفوننا يا أحرار الإعلام ونحن نعرفونكم، لكن من ذكر اسمهم هم يعرفون ما هم ونحن نعرفون من هم. ربي نحب تحية كبيرة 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 لكل تونسي شريف في تونس، لكل تونسي يحب يخدم بلاده بكل ضمير وبكل قلب. معانا توا إذاعية ممتازة أنا نحترمها personnellement، من غير ذكر الاسم، من غير خاطر مقلقينها في الخدمة، هي entre parenthèses مقلقينها. أنا نحب تحية كبيرة كبيرة من شباب الفيسبوك اللي سموه الميليشيات واللي قالوا اللي احنا نهدوا فيهم بالقتل. تحية كل شرفاء تونس، تحية لهذه الإذاعية الممتازة اللي معاونتنا الحقيقة، معاونتنا برشا في الخدمة نتاعنا.